السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم سليبر بناتي نسائي سهل جدا وبسيط وشكله حلو جدا جدا في نفس الوقت. هنشرحه بالطريقة الدائرية. احنا طبعا شرحنا مع بعض طريقتين لبداية اي سليبر او اي لكلوك سهلين وبساط جدا، وعرفنا الارقام وعرفنا ازاي نعمل فيهم تزايد لاي مقاس احنا عاوزينه. النهاردة هنشتغل بالطريقة الدائرية. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل بلونين، معايا اللون اللي هو الاورنج الفاتح ومعايا اللون الزيتي. هشتغل في البداية اللكلوك بتاعي اغلبيته هتكون باللون الاورنج، ومعايا كمان ده خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنعمل دائرة سحرية بداخلها 12 غرزة عمود بلفة. سيب مسافة من الخيط، بجيب طبعا الخيط بتاعي بلفه على 2 من الاصابع، بلف بالشكل ده واجي خلف اصابعي وارجع تاني للامام، بس مش هلف المرة دي كده، لا هاجي عكس الخيط، بعمل شكل حرف الاكس والف ايدي الناحية التانية زي ما احنا شايفين. معايا كده في خلف ايدي حلقتين، باجي تحت الحلقة الاولى وبكون فوق الحلقة التانية، اسحبها من تحت الاولى تاني، هلف ايدي بالشكل دوت واخرج الخيط من ايديا واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف الخيط القصير اللي هو مش متصل بالبكرة هنحطه في عينينا وناخد بالنا منه كويس جدا، لان ده اللي بنقفل بيه الدائرة السحرية، لكن بسيبه دلوقتي وبسحب الخيط المتصل بالبكرة ببتدي اشتغل بيه. طيب احنا دايما في الدائرة السحرية بنقفل الدائرة السحرية بتاعتنا بسلسلة، وهعتبرها من ضمن الارتفاع اللي احنا طبعا هنرتفعه. احنا في المعتاد في الدائرة بتاعتي هرتفع دايما سلسلتين، ومش بحسبهم من العدد يا بنات، دايما بس هيكونوا مجرد ارتفاع. كده 1 2 سلسلة، وداخل الفراغ بتاعي زي ما اتفقنا مع بعض هنشتغل 12 عمود بلفة. طيب بنشتغل العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل داخل الدائرة السحرية بتاعتي من تحت الخيط كده، الف الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى لي حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. كده ده اول عمود، 2. تاني بكرر العمود بلفة بيكون ازاي؟ معايا حلقة بلف الخيط لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة بقوا حلقتين، هدخل فراغي داخل الدائرة السحرية، الف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من 2. كده ده تالت عمود، 1 2 3، وسلسلتين ما بحسبهمش، 4، وبكمل لغاية ما بتم 12 عمود بلفة. بعد ما تميت 12 عمود ونعدهم مع بعض كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. في النهاية طبعا بيكون عندي الخيط القصير دوت بتاع بداية طرف البداية، ببتدي اشده بيقفل لي الدائرة بتاعتي، مركز الدائرة او سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين، وبيقفله خالص. عشان كده دايما بفضل ان احنا نشتغل بدائرة سحرية. طيب باجي بقى عندي هنا بقفل فين يا بنات؟ انا ماليش دعوه بالسلسلتين. شايفين اول عمود عندي بنزل تحت حرف الفي او رقم السبعة ده، بدخل من تحته بالشكل ده اهو، وبخلي معايا طرف الخيط بتاع البدايه عشان نبتدي بقى نخفيه معانا تحت الغرز، واخرج من تحته، الف الخيط واخرج من تحته، واخرج كمان من الحلقه اللي على الابره بغرزه منزلقه. كده بكون قفلت خلاص بدايه اللكلوك بتاعي او السليبر بتاعي بدائره طبعا مكونه من 12 عمود بلفه. في نفس المكان اللي انا واقفه فيه هرتفع سلسلتين، واتفقنا مع بعض وبكرر اكتر من مره ان السلسلتين دول مجرد ارتفاع فقط لا غير. طيب احنا المفروض في السطر التاني بعمل تزايد على كل الغرز، يعني كل غرزه بشتغل فوقيها مرتين. اذا في الفراغ الاول هو اللي انا ارتفعت من عنده هدخل واشتغل 2 عمود بلفه. كده 1، تاني في نفس الفراغ 2، والعمود اللي بعده بردك بنزل تحت حرف الفي واشتغل فوقيه عمودين، وفي كل عمود هيقابلني يا بنات هشتغل فوقيه 2 عمود. كده 1، وتاني في نفس الفراغ 2، وهكذا بكمل الدوران بتاعي كله. فوق كل غرزة بشتغل 2 عمود بلفة لغاية ما اوصل للنهاية. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت السطر رقم 2. احنا طبعا تحت كان عندنا 12، عملنا تزايد على كل غرز بقى معانا 24 غرزة. باجي طبعا السلسلتين ماليش علاقة بيهم، اول عمود بلفة بيقابلني باجي تحت حرف الفي لاول عمود وبدخل وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب انا لسه محتاجة طبعا اعمل تزايد، لسه ما وصلتش للمقاس اللي انا عاوزاه. هرتفع سلسلتين، 1 2. السطر ده بقى التزايد بتاعي هيكون فين؟ هيكون في الغرزة رقم 3. يعني اول عمود ما بشتغلش فيه تزايد، بشتغل فوقيه عمود واحد، وتاني عمود بشتغل فوقيه عمود واحد، وتالت عمود بشتغل فوقيه مرتين، وارجع اكرر عمود عمود 2 عمود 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 2 عمود، وهكذا.
اذا بعد ما ارتفعت السلسلتين داخل اول فراغ هو بشتغل عمود بلفة واحد، والفراغ رقم 2 بشتغل عمود بلفة واحد. الفراغ بقى رقم 3 هشتغل فوقيه مرتين كده، واحد تاني في نفس الفراغ هو 2. ارجع اكرر اول عمود فوقيه عمود واحد، تاني عمود فوقيه عمود واحد، تالت عمود فيه 2 عمود في فراغ واحد، واحد عمود، تاني في نفس الفراغ هو كمان عمود، وهكذا بقى بكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة، اني بشتغل عمود عمود 2 عمود، عمود عمود 2 عمود. وده طبعا دندي وهو جاي خلاص هنخرج ناكل. انا طبعا هكمل الراوند بتاعي وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده بكون خلصت الراوند بتاعي. وطبعا اخر غرزة بيكون عندي موجود فيها تزايد عشان تتأكدي ان العدد بتاعك مظبوط. في المرحلة دي انا هكتفي بهذا القدر من التزايد، مش هعمل تزايد تاني. ليه؟ لان انا عندي كده المقاس مظبوط. طيب يا رندا، لو احنا حابين نزود المقاس كمان قد ايه؟ لو حابين تزودوا المقاس هتزودوا سطر واحد فقط لا غير. ده طبعا بالنسبة للمقاسات من 36 ل نقول ل40، المقاس ده هيكون مظبوط جدا. لكن لو حابة تزودي بقى 42 44 اكثر، رجل حجمها ضخم ومحتاجة انك تزودي شوية في اللكلوك، هتزودي سطر كمان. طيب السطر كمان دوت هيكون التزايد فيه ازاي؟ برتفع سلسلتين. احنا طبعا في النهاية بنقفل في اول غرزة ارتفعناها او اشتغلناها بغرزة منزلقة بالشكل ده، وببتدي ارتفع سلسلتين، واحد اتنين، وبشتغل فوق اول غرزة غرزة واحدة، وتاني غرزة غرزة واحدة، وتالت غرزة كمان غرزة واحدة. شايفين بقى الغرزة التانية من التزايد؟ احنا عندنا هنا تحت كان فيه 2 صح؟ اول واحدة فيهم اللي هي التالتة اشتغلنا فوقيها واحدة في السطر اللي جاي، تاني واحدة هي اللي هشتغل فوقيها 2. يعني التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 4. وبستمر السطر بتاعي كله كده، ان غرزة واحد اتنين تلاتة بدون تزايد بشغل فوقيهم غرزة واحدة، ورقم 4 اللي هي الاخيرة من التزايد اللي تحت لو ناخد بالنا اهي شكل رقم 7. الغرزتين اللي مع بعض دول بشتغل في اخر واحدة فيهم اللي هي بتكون رقم 4 بالنسبة لي غرزتين، وبكرر دوت لغاية نهاية الراوند. مش هتزودوا يا بنات عن الاربع سطور صدقوني، لان الحجم بيكون كده مظبوط جدا وتمام. حاسين بقى ان حجم القدم اضخم ومحتاجين تعملوا مثلا المقاسات رجالي، هتجربي بقى وتزودي، يعني تجازفي وتزودي اللي هو السطر رقم 5. لكن في المعتاد المقاس النسائي او البناتي بيكون التزايد بتاعي لغاية السطر رقم 3 او بالكتير جدا رقم 4. انا كده خلاص هوقف تزايد، مش هعمل تزايد تاني. المقاس بالنسبة لي كده تمام ومظبوط جدا. هبتدي اشتغل على كل غرزة غرزة واحدة بس. طيب احنا كده بالنسبة لنا انا هبتدي اشتغل بغرزة النصف عمود. لو حابين تكملوا بغرزة العمود بلفة هي مفيش مشكلة. طيب احنا ارتفعنا سلسلتين واتفقنا ان هما مجرد ارتفاع فقط لا غير. طيب هنبتدي نشتغل على كل غرزة غرزة زيها بدون تزايد. غرزة النصف عمود بنشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة، هدخل في الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج تاني منه اسحبه. معايا كده 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج منهم ال3 مع بعض، 1 2 3. كده بكون عملت غرزة النصف عمود. تاني بكرر غرزة النصف عمود بتكون ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة، كده بقوا حلقتين. هدخل تحت حرف الفي للغرزة وهو واضح طبعا عندي اهو الفراغ الصغير ده، الف الخيط واسحبه واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط وبسحب من ال3 حلقات مرة واحدة. وفي كل غرزة بتقابلني بدخل واشتغل غرزة نصف عمود زي ما احنا شايفين لغاية ما اخلص الراوند بتاعي. وبعد كده بقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلناها، وبعد كده برجع تاني ارتفع سلسلتين واشتغل سطر كامل من غرزة النصف عمود. طيب هنشتغل بقى بغرزة النصف عمود لغاية بشكل ايه مستقر كده، ان انا برتفع واشتغل سطور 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 لغاية ما اوصل لايه؟ عارفين المنطقة اللي هي طبعا احنا كده بنشتغل ده كده المنطقة اللي هي بتكون في بداية القدم عند الاصابع اللي هي في بداية الدوران بتاعي. ارجع بقى اشتغل بغرزة النصف عمود دي مجموعة من السطور لغاية ما اوصل للمكان اللي فيه المفصل بتاع الرجلين، اللي هو طبعا عندي ايه الجزء اللي بيبقى فيه الجزء اللي هو الدائري من اليمين والشمال. انا لتاني مرة بشرح معاكم، انا مش عارفة اسم المنطقة دي ايه يا بنات. اللي هو طبعا بيكون في عظمة على اليمين وعظمة على الشمال كده، الجزء دوت اللي هو بس لغاية وش الرجل، باجي لغاية المنطقة اللي بتبتدي بقى ترتفع فيها الرجل كده وبوقف الارتفاع بتاعي. بكمل بقى بنفس الطريقة السطر دوت والسطور اللي بعده بغرزة النصف عمود
لغايه طبعا ما بوصل للمنطقه اللي انا محتاجاها، اللي هي طبعا بتكون غطت وش رجلي خالص، والمنطقه بتاعه الكعب والجزء بتاعه المفصل. انا طبعا هرجع لكم تاني ونبتدي نكمل مع بعض، نشوف هنكملها مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين نشوف بقى مع بعض اشتغلنا كام سطر لغايه ما وصلت، لغايه ما غطيت كل وش القدم عندي. احنا طبعا الثلاث سطور الاولانيين دول عشان نعمل الجزئيه الاولانيه عملناهم بغرزه العمود بلفه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب ابتدينا غيرنا وعملنا بغرزة النصف عمود. لو حابين تكملوا بغرزة العمود بلفة هتشتغلوا براحتكم زي ما انتوا حابين، حابين تكملوا بغرزة الحشو بردك زي ما انتوا حابين، اي غرزة حابين تبدلوها تقدروا تبدلوها في المرحلة اللي احنا بعد ما بنعمل فيها ايه المقدمة بتاعة الحذاء بتاعنا. هنعد كده مع بعض بسم الله كده: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 سطر. ده طبعا بالنسبة للمقاس الخاص بيا. عملت كده وش القدم عندي لغاية ما وصلت للمكان اللي فيه المفصل بتاعنا. طيب احنا دلوقتي هنبتدي نقسم ونعمل يعني نتنينا رايحين جايين على جزء معين نشتغله، وهنسيب الجزء طبعا اللي هو بيكون اللي عند المفصل بالظبط. طيب هنقسمها على اي اساس؟ هنقسمها على 3 تلات. يعني احنا عندنا مثلا العدد اللي هيطلع لك قسميه على 3، تلتين هيكون للقاعده اللي انت طبعا بتدوسي عليها، ده اللي احنا هنشتغله، والتلت التاني بتسيبيه فاضي لان هو ده اللي بيكون مكان ايه المكان اللي هو عند المفصل. طيب احنا العدد معانا 32 غرزه طلع، ده طبعا بعد ما عملنا التزايد بتاعنا. ال 32 دول لو قسمناهم على 3 هنبص نلاقي طبعا ان في رقم فيهم مش هينفع يتقسم معانا. طيب مفيش مشكلة، هنقسم. احنا عندنا ال30 بس لوحدهم، 30 يعني 10 و10 20، وال10 هتبقى لوحدها، والاتنين هنقسمهم على الجهتين. خلاص يا بنات، يعني نقسم واحد لل20 يبقى 21، وواحد لل10 اللي هتبقى مع نفسها، يبقى عندنا كده 11 و21. هنبص نلاقي معانا ال 32 بتوعنا مشوا مظبوطين معانا في العدد. طيب حاجة تانية، احنا طبعا انا هنا ايه شطبت وفنشت السطر بتاعي، وده الخط اللي احنا طبعا بتاع البداية اللي دايما بيكون معايا في الشغل اللي احنا بنبتدي منه. طيب انا مش عايزة، انا لو جيت مثلا ابتديت شغلي من المكان دوت، هبص بعد ما اجي اشتغل هبص الاقي ان الخط ده جايلي كده في جنب اللكلوك. لو عاوزين تبتدوا من نفس المكان ده ريدي مفيش مشكلة، تبتدي زي ما انت عايزة، تشتغلي 21 غرزة، وال10 هتسيبيهم مش هتشتغلي فيهم زي ما هتشوفي دلوقتي. لكن انا مش حابة ان هو يجيلي في الشغل خالص، انا عايزة يكون تحت اللكلوك ده، يكون في المكان اللي احنا بندوس عليه. طبعا التقسيمة احنا عرفناها، انا عندي دول 11 غرزة واللي حواليهم 21 غرزة، التقسيمة اللي احنا قلناها مع بعض دلوقتي. طيب انا عاوزة ايه الخط دوت يجيلي تحت اللكلوك في المكان اللي انت بتدوسي فيه. يعني بيكون تحت في الارض، فمش هيكون باين معانا طبعا الخط اللي هو بتاع البداية دوت اللي احنا السطر بداية السطر ولا لا. طيب نعمل ايه؟ همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للماركر بتاعي. احنا عرفنا التقسيمة خلاص يا بنات، التقسيمة زي ما قلت لكم هي مش اكتر من ان احنا قسمنا على 3، وبعد كده خلينا الرقم اللي اختلف معانا، يعني قسمنا 30 على 3 واخدنا منهم 20 على اليمين و10 على اليسار، اتبقى لي رقمين من ال 32، اخدت واحد هنا وواحد هنا. طريقة سهلة جدا وبسيطة. همشي بقى بمنزلقة بالشكل ده لغاية ما اوصل للماركر بتاعي، ادخل الف الخيط واخرج من الحلقة اللي على الابرة، وهكذا طبعا لغاية ما امشي للمكان اللي انا هشتغل منه. علشان نخلي القاعدة بتاعتنا هي ايه خط البداية يكون هو اللي تحت في قاعدة اللكلوك. اللي مش حابب يعمل الخطوة دي مفيش مشكلة، ابتدي من نفس المكان اللي انت فيه ارتفعي سلسلتين وابتدي اشتغلي على كل غرزة غرزة زيها. طيب انا محتاجة ابتدي من هنا اهو، ده اول فراغ هبتدي منه. في الفراغ ده هبتدي ارتفع بقى بالشكل دوت 1 2. انا مش هشتغل في المنطقة دي كلها، انا حتى كمان المفروض ان انا ما اوصلش للخط ده لان دوت اول غرزة عندي، عفوا دي اول غرزة في المكان اللي هسيبه، فمش هشتغل فيه خلاص. وبرضك الفراغ اللي فيه الماركر هنا مش هشتغل فيه برضك، يبقى هشتغل في الفراغ اللي قبل الماركر على طول يا بنات. هرتفع بقى كام؟ 1 2، وهلف شغل الناحية التانية. هبتدي اشتغل على كل غرزة تقابلني غرزة عمود بلفة. لو حابين بردك زي ما قلت لكم، يعني انا هخلي الجزء اللي عند الكعب هنا هيكون بغرزة العمود بلفة، لو حابين تكملوا بالنصف عمود بردك مفيش مشكلة. تغيير الغرز زي ما قلت لكم ده شيء يرجع لنا براحتنا. هرتفع كده ادي اول غرزة 1
2 3. وبفضل الف بغرز العمود بلفه لغايه ما بوصل للمكان اللي قبل الماركر. مكان الماركر مش هشتغل فيه، هشتغل عمود فوق كل غرزه تقابلني، 1 دبل كروشيه فوق كل فراغ يقابلني. رجعت لكم تاني قبل ما اختم، لان في حاجه انا لاحظتها. انا ارتفعت السلسلتين ورحت مباشره اشتغلت في الفراغ اللي بعدها، وده طبعا هيقلل لي واحد من العدد بتاعي. نفس المكان اللي انا ارتفعت فيه السلسلتين يا بنات، بس يمكن انا عشان بس كنت بشرح فما اخدتش بالي، عفوا. بشتغل في نفس المكان اول عمود معايا خلاص يا بنات، لان السلسلتين دول احنا ما بنعتبرهمش معانا من العدد. وبشتغل بقى فوق كل غرزه غرزه ايه زيها بالظبط. هكمل عمود فوق كل فراغ يقابلني وارجع لكم. كده العمود رقم 21 معايا، الفراغ ده مش هشتغل فيه. احنا عندنا كده زي ما احنا شايفين، بصوا بقى الجزئيه بتاعت اللكلوك اللي هتكون مفتوحه عند القدم، طبعا عند الجزئيه اللي هي ايه المفصل بتاعي، وخط الخياطه هيكون من تحت، او خط البدايه بتاعي من تحت مش واضح. حتى انت لما هتيجي تلبسي هتبص تلاقي الجنب مستوي، الجنب مستوي، والوش كمان عندي شكله حلو وجميل. الخط اللي احنا بنكون شكله مضايقنا طبعا، هو مش باين قوي ومش واضح ومظبوط وكل حاجه، لكن فيها ايه لو خليناه من تحت زي ما احنا شفنا بالشكل دوت هيكون افضل. طيب الشكل دوت كده بعد ما خلصت الراوند بتاعي، الراوند بتاعي هيقف لغايه الماركر بتاعي، المكان الماركر ما اشتغلتش فيه. بعمل ايه تاني؟ برتفع في نفس المكان اللي انا فيه، 1 2، والف شغل الناحيه التانية وفوق اول فراغ. وطبعا انا رجعت لكم في الفاصل اللي فات علشان اكد عليكم كده ان لازم في اول فراغ بنشتغل غرزه فوق الغرزه طبعا اللي احنا هنبتدي من مكانها. كده بشتغل عمود فوق كل عمود يقابلني، وبفضل طبعا اشتغل عمود لغايه ما بوصل لفين، بوصل للمكان دوت اللي هو اخر عمود عندي هنا. ارجع تاني ارتفع سلسلتين واشتغل تاني داير داير، يعني مره بلف الخيط وبرجع كده، ومره بلف الخيط وبشتغل الاتجاه التاني. بشتغل بنفس الطريقه دي لغايه طبعا ما بوصل لمقاس الكعب. وعايزه اقول لكم على حاجه، ان اللكلوك كله او السليبر كله بيكون متقسم تلتين بردك، تلتين، 3 تلات، سوري 3 تلات. تلتين بيكونوا للمقدمه بتاعه اللكلوك لو مش هتقيسي على قدم حد يعني وهتحتاري في الموضوع ده. التلتين بيكونوا في الجزء الاول اللي هو طبعا بما فيه الجزئيه اللي احنا عملنا فيها التزايد، والتلت التاني بيكون للمكان بتاع القدم اللي هي الكعب طبعا بتاع السليبر بتاعي. هكمل بقى لغايه ما اوصل للمكان طبعا اللي هيكون بقيه المقاس الخاص بالقدم كامله، اللي هو هيكمل لي مكان الكعب. وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض نشوف هنعمل ايه. رجعت لكم تاني كده زي ما احنا شايفين، اشتغلت 5 سطور منهم واحد معاكم، يعني بعديكم 4 سطور. انا خلاص مش محتاجة الماركر. طيب في المرحلة دي هنعمل ايه؟ هنبتدي بقى نقفل الجزئية دي. هاجي بقى هنا، انا وش الشغل عندي هنا هقلبه للظهر كده، واجيب الطرفين على بعض، وابتدي بقى اشبك الغرز بتاعتي من اول واحدة لاخر واحدة. انا عندي هنا دي الاول بالشكل ده كده، شبكت الجزء اللي فوق عندي. طيب احنا بعد كده هنشبك ايه بقى؟ هاجي هنا عندي في الحلقة الامامية للغرزة اللي بتقابلني، والحلقة الخلفية للي قصادها بالشكل ده. وبعمل يا اما اعمل بقى منزلقة او غرزة ايه حشو، عشان ما توجعش رجليكي وتبقى عاملة زي الخط كده، نخليها منزلقة احسن. تاني بكرر الحلقة الخلفية مع اللي هي طبعا امامية، سوري الامامية عندي هنا مع الخلفية هناك، وبعمل منزلقة الامامية قدامي اللي قدام وشي، والخلفية اللي بعيدة عن وشي الناحية التانية، وبعمل منزلقة. عاوزة تخيطيها بالخيط والابرة زي ما انتي حابة، تفصلي خيطك وتبتدي تخيطي بالخيط والابرة، او سيبي الخيط بتاعك في البداية هنا وتكملي بالشغل. حلقة امامية مع حلقة ايه خلفية. انا عندي كده دول 1 2 3 4 3. طيب بصوا بقى ال3 حلقات دول عندي هنا، بصوا كده 1 2 مع 1 2، وهشبك كل الحلقات دي مع بعضها.
بعد كده ايه هقفل بسلسلة. لما اجي ادور الناحية التانية هلاقي ايه بصوا الغرز اللي اخدناها مع بعض بتديني دايرة كده شوية صغيرة. دايما خدوا الثلاث غرز اللي هم جنب بعض في المكان ده، خدوهم مع بعض زي ما احنا عملنا دلوقتي، تدينا شكل حلو وجميل وما بيكونش جايه بشكل مستقيم جامد. طيب انا محتاجه دلوقتي ان انا ايه ارجع تاني للمكان اللي انا كنت فيه. فهل ممكن امشي بقى ايه ارجع تاني بمنزلقه على الغرز دي لغايه ما اوصل للمكان ده واشتغل، وممكن خلاص بقى في المكان دوت هفصل شغلي، عفوا، زي ما احنا شايفين كده اهو. وبعد كده بإبرة التنظيف طبعا هدخل الخيط دوت في الداخل هنا وهخفيه خالص، يعني في النهاية خالص بقى هنبتدي ننضفه. احنا كده خلاص عملنا الجزء الخاص طبعا باللكلوك بتاعنا. احنا كده في قاعدة اللكلوك، هو كده كلكلوك او سليبر هو كامل. عايزين نكمل بقى الجزئية بتاعتنا اللي فوق. طيب عاوزة ابتدي معاكم بحاجة. المفروض ان انا بيكون عندي واحدة يمين وواحدة يسار. لو انا طبعا لو دي جهة اللي هي بالنسبة لنا كده جهة اليمين، هبتدي احط الخيط بتاعي، ابتدي اشبك الخيط بتاعي هنا، يعني بسيب مثلا غرزتين وابتدي هنا. لو هي الفردة التانية هشبك الخيط بتاعي من هنا العكس. ليه؟ لاني انا طبعا بتبقى في القدمين يعني مقابلين لبعض. احنا عايزين نعمل السليبر بتاعنا بيكون ليه طبعا ايه فتحة بنقفلها من كل اتجاه. فطبعا القدم اللي هي لو انت هتعملي مثلا القدم دي من هنا هتشبكي خيطك من هنا، اذا القدم التانية الفردة التانية هتشبكي الخيط بتاعك من عكسها عشان يكونوا الفتحتين ايه عكس بعض. خلاص يا بنات، نخليها ايه احنا عايزين نعملها من هنا. هبتدي بقى المكان اللي انا هبتدي اشبك فيه، هشبك فيه الخيط بتاعي، او المكان اللي هعمل فيه الفتحة بتاعة السليبر هشبك فيها الخيط بتاعي عشان دايما الخيط بتاعي يكون ايه في نفس المكان. عملت عقدة بداية، ارجع تاني عشان لو محدش بيعرف يعملها. هجيب الخيط بلفه حلقة على الهوا بالشكل دوت وهدخل فيه الف الخيط واخرج منه واقفل عقدة بداية. هدخل انا عندي هنا طبعا قمة العمود الاول اهو السطر الاول، هسحب الحلقة دي من تحته بالشكل ده وابتدي ارتفع سلسلتين 1 2 واشتغل بقى بغرزة النصف عمود. في نفس الفراغ هشتغل غرزة نصف عمود تاني اهو. هاجي بقى فوق المكان بتاع العمود نفسه هشتغل 1 نصف عمود، وفي بداية الرأس العمود عندي هنا هشتغل نصف عمود. هيقابلني طبعا بصوا انا باخد معايا كمان الخيط اللي انا ايه دخلته معايا اللي هو خيط البداية. فوق كل غرزة بشتغل غرزة نصف عمود هاف دبل كروشيه بالشكل ده اهو. غرزة فوق كل غرزة بتقابلني. بالنسبة للغرز اللي انا بشتغل عليها دلوقتي فهي طبعا رأس الغرزة حرف الفي بشكل طبيعي، اما الغرز اللي في الجوانب هتبصوا تلاقينا ماشيين على جنب العمود، يعني مش ماشيين على رأس العمود، لا ماشيين على جسم العمود نفسه. فبدل ما هشتغل غرزة واحدة على المكان لا هشتغل غرزتين بالشكل ده زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل للمكان ده اهو. بداية المكان اللي انا اشتغلت فيه اول عمود الناحية التانية اشتغلت هنا غرزة نصف عمود. فوق العمود نفسه هشتغل نصف عمود، في الحلقة اللي فوقيه على طول هشتغل نصف عمود. هرجع تاني فوق النصف عمود نفسه، فوق العمود نفسه هشتغل نصف عمود. فوق الجزء طبعا اللي هو عند المقدمة الرأس دي بدخل واشتغل نصف عمود تاني. بكرر نصف عمود على العمود نفسه ونصف عمود على الجزء اللي هو فوقيه على طول. وصلنا للمكان اهو اللي احنا طبعا ثبتنا فيه شغلنا اهو. فوق الجزء اللي في المنتصف ده هشتغل غرزة واحدة، والخيط ده طبعا احنا هنخفيه من جوه. وارجع تاني بقى ايه بشتغل على الجزء ده
زي ما اشتغلت بالجزء التاني بالظبط. بصوا طبعا احنا بس الخيط ده هو بس عامل لي ازعاج شويه انا هخفيه بقدرة التنظيف. تاني اهو فوق العمود نفسه عمود، وعلى رأس العمود قمة العمود نفسها عمود، او على العمود نفسه بتشتغلي عمودين على طول وما تلخبطيش نفسك. لا مش هشتغل واحد كمان، هو هكتفي بهذا القدر. وفوق بقى اول عمود احنا ايه بس اخر نصف عمود هنعمل حاجة معينة. هجيب بقى اللون التاني كان معتاد عقدة بداية. هسحب الحلقة دي بس مش هسحبها دلوقتي يا بنات. بصوا بقى هاجي دلوقتي احنا المفروض هشتغل اخر غرزة نصف عمود، هلف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج كده معايا 3 حلقات. لو انا بكمل بنفس اللون هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات دول، لكن لو مش هكمل بنفس اللون انا مش عارفه فكتها ليه بس مش مشكله. هاخد بقى الحلقه اللي احنا عملناها عقده دي واسحبها من ال3 حلقات اللي عندي على الابره بالشكل ده، وابتدي اقفل بغرزه منزلقه. هدخل فوق اول غرزه احنا اشتغلناها وهخلي معايا طرفين الخيط طبعا اللي احنا مش بنشتغل بيهم واقفل بغرزه منزلقه. طيب انا دلوقتي الخيط اللي هو السيمون دوت هبتدي اسحبه تاني من فوق. اوكي فهسيبه هنا مش هاخده معي. اما بقى دوت انا محتاجه اخفيه. هرتفع سلسلتين 1 2 وهشتغل بقى فوق كل غرزه غرزه نصف عمود زيها بنفس اللون اللي احنا جددناه زي ما احنا شايفين. خلاص انا كده دلوقتي عندي ايه غرزه عاديه، كل الغرز عندي فوقيها حرف في بشكل طبيعي. هشتغل بقى لغايه ما اوصل للمكان دوت وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وانا في اخر غرزه هشتغلها معاكم لاني هبتدي اغير اللون للون الجديد. بلف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج، بسيب بقى اللون الزيتي وبسحب اللون الاورنج تاني او السيمون تاني من ال3 حلقات اللي عندي على الابره بس بالشكل دوت. انا هنا بقى مش هقفل يا بنات، هعمل ايه انا خلاص عايزاها مفتوحه. هرتفع بالشكل ده هنا كمان. بصوا 1 سلسله 2 3 4 5 6 شوفوا المكان نخليهم 8 7 8. المكان اللي انا عايزاه يقفل على المكان ده هو اللي انا ايه برتفع عدد السلاسل بتاعتي. طيب انا كده دلوقتي ارتفعت 8. بصوا الخيط اللي هو الزيتي بسيب منه مسافة خلاص وبفصل، هنرجع له تاني في نهاية الفيديو ان شاء الله. هجيب بقى الخيط اللي هو الزيتي دوت هاخده معايا من فوق بس لما اجي اخلص الشغل هنا. طيب ال8 سلاسل اللي انا اشتغلتهم دول بقى هنعمل فيهم ايه؟ هسيب منهم سلسلتين او سلسلة واحدة بس لاني هنبتدي نشتغل السطور اللي جاية كلها بغرزة الحشو. هلف الشغل الناحية دي، هسيب اول سلسلة واروح للسلسلة التانية ادخل الف الخيط واخرج واعمل غرزة حشو، واللي بعدها كمان غرزة حشو كده 2. بدخل في الباك لوب الحلقة الخلفية من السلسلة كده 3. انا عندي حلقة امامية وحلقة خلفية، بدخل في الخلفية البعيدة عن وشي 4 5 6 7. طيب انا عندي هنا الخيط ده خلاص محتاجة اخفيه، هجيبه هنا جنبي تحت حرف الفي على طول وابتدي اشتغل. بصوا بقى احطه معايا على الابرة وهدخل تحت اول غرزة بتقابلني من الغرز دي. انا ما اشتغلتش لسه على الاتجاه التاني خالص، هشتغل بقى غرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني زي ما احنا شايفين بالشكل ده، حشو على كل الغرز لغاية ما اوصل لنهاية السطر بتاعي. بس بخفي معاكم الخيوط بحيث ان كل حاجة تكون نظيفة معانا ومفيش حاجة ايه تضايقنا. بصوا بقى كده خلاص احنا اسسنا المكان اللي هنشتغل فيه. انا عندي بقى المكان ده هو اللي هيتقفل على السليبر من الناحية دي اهي مكان الفتحة بتاعتي. الجزء دوت هيكون كله مفتوح. بشتغل ازاي؟ بشتغل كده داير داير لغايه ما بوصل للمكان دوت. هكمل بقى غرز حشو سنجل كروشيه فوق كل غرزه تقابلني لغايه ما ارجع لكم.
في حاجة كمان عاوزة اقول لكم عليها، اذا حابين تخلوا اللون الزيتي كمان بغرز الحشو هنشتغل غرز حشو بدل غرزة النصف عمود، زي ما انتوا حابين بالظبط. ممكن نغير الغرز زي ما احنا عايزين زي ما قلت لكم في بداية الفيديو. هكمل بقى غرز حشو لغاية ما اوصل للمكان دوت وارجع لكم. رجعت لكم بالشكل دوت، خلصت السطر بتاعي حتى اخر غرزة. في المرحلة دي برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية، لاني خلاص المكان ده بيفضل مفتوح، وهو الجزء ده هو بقى اللي بيبتدي نقفله على المكان ده. وطبعا في نهاية السطر خالص هنبتدي نعمل العراوي بتاعتنا مكان الازرار. لكن دلوقتي بعد ما ارتفعت السلسلة فوق كل غرزة بما فيهم طبعا اول غرزة عندي، بشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو زيها بشكل طبيعي زي ما احنا شايفين، لغاية ما اخلص الدوران بتاعي كله. وهاجي هنا عند اخر غرزتين مش هشتغلهم، هرجع لكم ونشوف هنعمل فيهم ايه. رجعت لكم تاني واحنا كده في اخر 3 غرز. هشتغل الغرزة دي، الغرزة اللي بعدها اللي هي اخر يعني اللي قبل الاخيرة بشتغل فوقيها سلسلة وبسيبها، وهروح لاخر غرزة واشتغل غرزة حشو. ده المكان ده هو اللي هيكون طبعا مكان العروة او مكان الزرار اللي هيدخل منه الزرار طبعا لما نيجي ايه نحطه على الاتجاه دوت ونيجي نشبك او نخيط الازرار هنا، هيكون ده المكان المفتوح للزرار بتاعه. طيب برتفع بقى سلسلة بعد ما خلصت اخر غرزة، وبشتغل فوق اول غرزة بالنسبة لي في السطر ده غرزة، هيقابلني السلسلة طبعا اللي احنا اشتغلناها، بشتغل فوقيها بردك غرزة حشو، وبكمل السطر بتاعي غرز حشو زي ما احنا شايفين. بيكون خلاص هنا جاهز مكان الزرار اللي احنا هنركبه. بشتغل بقى غرز حشو سنجل كروشيه فوق كل غرزة بتقابلني زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل الى الاتجاه ده. ولما اوصل للاتجاه ده طبعا ايه هرجع لكم ونكمل السطر مع بعض. بكده بنكون وصلنا لنهاية الدوران بتاعي الراوند بتاعي. ما ننساش اخر غرزة بتيجي بكيرف مايل شوية. طيب في الاتجاه ده انا ما بعملش اي حاجة غير اني برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية، وببتدي على كل الغرز اللي تقابلني بشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو تقابلني، لغاية طبعا ما بوصل لفين، لاخر غرزتين بكرر فيهم بقى اللي احنا عملناه هنا. يعني انا هشتغل الدوران بتاعي كله كده لغاية ما اوصل للغرزتين الاخرانيين. بشتغل اللي قبليها واخد سلسلة واسيب واحدة اللي هي قبل الاخيرة، وارجع اشتغل في الغرزة الاخيرة غرزة حشو. بكرر دوت كمان 3 مرات، يعني نفس الخطوة دي اللي انا بعملها بكررها 3 مرات. انا كده خلاص همشي كده على الدوران ده، وفي نهاية السطر هعمل العروة بتاعتي زي ما عملناها تحت كده، وارجع تاني ارتفع سلسلة واشتغل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لهنا، وارجع تاني ارتفع سلسلة واشتغل الدوران. وعدد بقى الزراير اللي انت حابة تحطيها 3 أو 4 بتشتغلي على الاساس ده. هكمل بنفس الطريقة لغاية ما نكمل 3 عراوي او 3 اماكن للازرار، وبعد كده هعمل فوقيهم سطر كمان زيادة، وبعد كده هرجع لكم نفنش السليبر بتاعنا مع بعض. رجعت لكم تاني وكده بكون خلاص خلصت السطور اللي اتفقنا مع بعض عليها. وطبعا اماكن العراوي احنا كده عملنا 1 2 3، واشتغلت السطر الاخير اللي فوقيهم. حابين تزودوا عدد العراوي مفيش مشكله، حابين تغيروا الاماكن بقى بتاعتها، يعني مثلا تزودوا عدد السطور، تزودوا الجزئيه دي شويه الاسوره اللي بتكون من فوق شويه، تخلوها 10 سطور 8 سطور، اكتر من كده اقل من كده زي ما انتوا حابين. عرفنا ازاي بقى هنعمل مكان العراوي في اي مكان احنا حابينه يا بنات. المكان اللي انت حابه تعملي فيه العروه بتعمليها في اخر السطر اللي انت هتشغلي فيه مكان العروه بتاعتك. ممكن تعملي مثلا كل مرحله كل 3 سطور عروه، كل سطرين عروه، وهكذا. بالشكل ده طبعا وصلنا للجزئيه الاخيره اللي هي الاطار الاخير زي ما احنا شايفين اهو. احنا لما بنيجي نقفل الجزئيه دي بتكون بالشكل ده اهو. طيب احنا دلوقتي خلاص خلصت الخيط بتاعي في المكان ده. في النهايه خالص بسحب الخيط بالشكل ده وابتدي اقص. هاجي بقى هشبك الخيط بتاعي فين يا بنات؟ هشبك الخيط بتاعي هنا دوت. خلاص ده طبعا فاض مننا من البقرة. هي البقرة 100 جرام زي ما احنا شايفين، فاض كتير جدا. يعني الفردتين اللكلوك او السليبر كامل مش هيكمل معانا بقرة كاملة، هيفيض من البقرة حبة حلوين. ولو مقاس كبير عن كده هياخد البقرة معاكي. هاجي بقى هبتدي اشبك. انا هشبك من تحت هنا. وابتدي ارتفع سلسلة
واشغل غرز حشو على كل حاجة تقابلني. انا شبكت هنا، هروح بقى للفراغ، هشتغل في نفس الفراغ غرزة حشو، واللي بعدها المكان اللي بعدها حشو. هيقابلني بقى الاماكن اللي هي بصوا اللي هي الجزء اللي تحت من السلسلة اللي احنا كنا عاملينها، اشتغل على كل غرزة منها حشو كده. واحد، في كل فراغ يقابلني بشغل غرزة من الحشو. هنا دي طبعا غرزة الزاوية، هشتغل عليها غرزة حشو وسلسلة وتاني كمان غرزة في نفس الفراغ، بحيث تديني الدوران ده بشكل ايه مريح. هرجع نشتغل، ده طبعا مكان العروة يا بنات اهو، هشتغل عنده حشو، والسطر اللي بعده حشو، والعروة التانية ممكن كمان تاخدوها بالشكل ده، بس احنا هنشتغلها في الفراغ هنا على طول. حشو مكان العروة اهو، الغرزة الأخيرة بشتغل فيها حشو وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ هو بشتغل حشو، عشان الدوران بتاعي شايفين بيكون ايه جاي بشكل مرتاح كده وشكله حلو. بس بشتغل بقى على كل الغرز. احنا كده خلاص وصلنا المكان اللي فيه حرف في عادي خالص، بشتغل بنفس الطريقة دي لغاية ما بوصل للمكان ده، وفي المكان ده بنزل اكمل لغاية هنا، لغاية طبعا ما بقفل بغرزة منزلقة في المكان اللي انا ابتديت فيه. زي ما احنا شايفين هكمل بقى الدوران بتاعي كله وارجع له. رجعت لكم تاني، وبكده بكون وصلت لنهاية السليبر ونهاية الفيديو. حبيت ان هي تكون فكرة بسيطة وسهلة عليكم وشرحناها بكل تفاصيلها، اتمنى ان هي تنول اعجابكم. وان شاء الله في الفترة اللي جاية هنشرح مع بعض افكار كتير للكاليك وسليبرات كتير، سواء للاطفال او للكبار، بناتي او اولادي. اتمنى ان فكرتي النهارده تكون سهله وبسيطه عليكم وتنول اعجابكم. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.